اساسي فوق العادة مع ناديه، ظاهر ايمن عصري يقدر يكون اضافه للمنتخب، وايضا تلقى الدعوة تاعو في القائمة الموسعه، اضافه الى مهاجم نادي نونت بن حطاب، اضافه الى الحارس بن عزوق، اضافه الى مدافع نادي باري FC سمير شرقي. انا نرشح سمير شرقي في الدفاع لانه ما عندناش، نعم، في الدفاع محمد نحتاج مدافعين، رانا مشكل في محور الدفاع. نحتاج مدافعين، نرشحه لان يكون موجود، ربما دورفال ولا بالغالي على الجهة اليمنى ايضا، لاننا نعاني من نقص شديد في هذا المنصب. نعطيك حتى محمد، قلت لك نتوقع انه لاعبين في المنتخب الاول راح يروحوا للكاس العرب، وهذه اعيد واكرر، قلت لك باللي نتوقعها بشده، ربما عطال، ربما بلايلي راح نشاهدوهم في، ربما الاثنان مع بعض نشوفهم في كاس العرب مع لاعبين اخرين. لازم تجيب في مكانهم، لانه مستحيل يلعب كاس العرب ويزيد يلعب كاس افريقيا. اللي يلعب كاس العرب ما راحش يكون متاح للاعب في كاس افريقيا، لذلك وبونجح ما يلعبش كاس العرب. هنا ثاني، هنا ما تقدرش بونجاح، ما نظنش لانه ما عندكش بديل. انت شكون يلعب في الهجوم؟ ما عندكش مهاجمين. المنتخب الاول. في المنتخب الاول شكون يلعب؟ كي تدي بونجاح شكون يكون بديل؟ ما عندكش بديل جاهز. عندك بديل.